شوف. السلام عليكم، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بألف خير، تصوموه بالصحة والهنا يا ربي. اليوم بإذن الله في هذا الفيديو راح نشارك معكم أول طاولة، يعني ولا طاولة أول يوم من رمضان. طاولة بسيطة جدا، خفيف ظريف، يعني ما كثرتش les plats ولا درت le nécessaire. على بالكم النهار الاول تاع رمضان ما ناكلوش بزاف، يعني كل شيء بقى كيما راه. وهنا كما كنتوا تشوفوا لبست طابليتي وتوكلت على ربي وبديت باول حاجة اللي هي الشوربة تاعي نصبتها كما راكم تشوفوا هنايا. هنا كنت درت شوية زيت شوية سمن، حطيت اللحم تاعي تقلى معاهم شوية هكا un bon moment، من بعد زدت معاهم شوية بصله شوية ثوم، طماطم concentrée وحبه طماطم يعني رابيتها، زدت معاهم شوية ملح شوية فلفل كحل وشوية توابل تاع الشوربة، و bien sûr بلا ما نساو شوية دبشه وقرن فلفل حار. وشوفوا البنات خليوها تتقلى مليح مليح خلاص بين 20 دقيقة حتى نص ساعة في نار هادية هكا باش تضمنوا البنه تاع الشوربة تاعكم. وهنايا جيت راح نوجد طاجين حلو تاعي. شوفوا البنات انا نحب طاجين حلو traditionnel تاع بكري بالبصله، la sauce تاعو تجي ثقيلة، تجي la couleur تاعها شوية foncée، ما نحبش هذاك تاع ال sirop اللي يديروه دركا dernièrement. L'essentiel شوفوا غسلت الزبيب تاعي، غسلت عين بقرة مشيمشه، ومن بعد حطيت في القدرة هذه حطيت زوز مغارف تاع زبدة مع عود قرفه، بصله كشتوها كيفاه رشقتها هكاك بالطيب، وخليتهم يتقلاو على نار هادية باش ما تحرق لكمش هذيك الزبدة. ومن بعد مرقت حطيت شوية سكر وزبيب، حطيت غير الزبيب ومشيمشه يطيبوا parce que ما يطولوا شوية باش يطيبوا. ومن بعد une fois طيب المشيمشه تاعنا نحط عين بقرة هذيك تاعي والكيوي ونزيدو ثاني شوية سكر، نشوفوها هكا بدات تخثار شوية برك نطفيو عليها parce que طفي عليها تبقى سخونة هكاك تزيد تخثار اكثر واكثر، ونحلوها بشوية ما زهر. وهذا هو طاجين حلو تاعي. Voilà كيما راكم تشوفوا هنايا كنت هذا وين مرقتها يعني، mais انا زربت نديت لكم la recette فكيت عليا. هنا كيما راكم تشوفوا جبت الخضرة تاعي اللي راح نوجد دركا la farce تاع البوراك وحوايج السلطة. وشوفوا يا البنات حتى البوراك تاعي نحبو يعني بوراك عادي جدا، يعني la farce تاعو ما ندير ni viande hachée ni rien du tout، ندير بطاطا بصله طماطم شوية فرماج شوية هريسه، نداوي البطاطا تاعي مليح بالدبشه بالكمون et cetera. هاكا على بالكم يعني la farce يعرفوها الناس كامل. Surtout نهار الاول، نهار الاول نحب يعني نكهة رمضان هذيك القديمة تاعنا، يعني نحب نذوق الحوايج ما كانش فيهم هذوك الاضافات بزاف، فهمتوني البنات. وهذه هي البنات، سمحوا لي على صوت ولدي parce que راني قاعد ندير لكم في المونتاج تاع الصوت وهو نايض، لا غالبك ولا بالكم مع ضيق الوقت في رمضان، احسنوا العون وخلاص. Donc voilà شوفوا البنات المنيو تاعي انا تاع اليوم، درت شوربة طاجن حلو شوية حميص شوية macédoine مع سلطة هيك حاجة خفيفة، وبوراك برك ما كثرتش خلاص، ما درت ni كفته ni ما درت والو parce que على بالي كيما راح نحط la table كيما راح تقعد يا ربي يتكل شوي بوراك شوي سلطة وشوي شوربة. طاجين حلو كيما راكم تعرفوها ويبقى داخل خارج شهر كامل على الفريجيدار. وحنايا نكمل نقي كامل الخضرة نتاعي على ضربه واحدة، يعني ما نبقاش نخدم تاع البوراك وحدها ومن بعد العشية نزيد ندير تاع سلطة ولا، انا je préfère يعني نوجد كلش à l'avance. يعني شوفوا البنات اي astuce تعاونكم باش تربحوا اكثر وقت يعني ديروها البنات. و surtout اللي راهي مع التربية ولا عندها un bébé يرضع ولا je sais pas انا enceinte ولا، لازم عليها تنظم وقتها باش تخدم باريحية، على خاطر كيما على بالكم اللي عندها un bébé يرضع ولا تلقاها كل دقيقة وهي مثلا يبكي لها تروح عنده، تحبس خدمتها تزيد تروح عنده تزيد، اكو تعرفوا يعني الخدمة اللي تخدمها في ساعة تخدمها هي مسكينه في plutôt في ساعتين في ثلاثة. يعني مليحة انها تدخل كوزينه بكري هكا باش تخدم يعني براحة وما تلقاش روحها الساعة الاخرى قبل الاذان تجري مع الكوزينة مع توجد الطابله مع تقليل البوراك l'essentiel. Donc il vaut mieux تبداي على بكري، ابداي فطورك يعني على بكري، وجدي اللي توجد سما الصباح ولا، ومن بعد مع العشية راكي غير تسخني كش ما تقلي بوراك بركة، توجدي سلطة تكون déjà la sauce تاعها واجدة، l'essentiel راكو فاهميني normalement على بالكم يعني بالحوايج هذوما بلا ما نقول لكم انايا. وشوفوا البنات، يعني مش غير المراة اللي عندها des responsabilités لازم تبدا بكري، même اللي راهي عايشه غير هي وراجلها بركه، يعني ما عندهاش des responsabilités كبار، مليحة انها تبدا يعني فطورها على بكري هكا باش نهارها تكون يعني تخدم براحة كما قلت لكم. وثاني كما على بالكم الصيام يتعبنا شوي، مع العشية تلقاي روحك يعني طاقتك شوي منخفضة par rapport للصباح. وثاني بالنسبة للمراة العاملة لازم عليها تنظم وقتها surtout في رمضان. شوفوا البنات، انا العام هذا يعني رمضان الحمد لله يعني طاح لي في congé de maternité، mais d'habitude واش مالفه ندير كي نكون خدامه؟ نوجد فطوري الصباح بكري. شتي كي نوضو يعني مع السحور ما نعاودش نرجع نرقد، ننصب الفطور نتاعي، نوجد يعني شغل نخليه نص طياب، فهمتوني؟ من بعد كي نروح نرتاح شوية ونكمل الباقي. نوجد، شوفوا، الاخر الشربه نتاعي نوجدها صباح، البوراك، حوايج كيما راكم تشوفوا. شتي كيما وجدت حوايج سلاطه والاخر، نوجد كل شيء قبل ما نروح نخدم. وبالطريقه هذه راح تسهلي على روحك بزاف امور، راح تربحي وقت يعني العبادات ترتاحي فيه، الاولاد كيكو تعرفوا. يعني رمضان ماهوش غير كوزينه، يعني الانسان يحاول le maximum يلقى des astuces اللي يعاونوه يعني باش يربح وقت كثر في الحوايج الاخرين اللي خارج الكوزينه. voilà، كيما راكم تشوفونا كنت قاعد نوجد في الحميص، كنت غسلت الفلافل نتاعي ومسحتهم مليح لا خلا قبل ما نحطهم في l'air fryer، parce que كون تحطيهم شوية humides راح يجي واحد الزي هكا ما يعجبوش. donc essayez كيفاش تمسحيهم مليح خلاص قبل ما تدخليهم l'air fryer تاعك. وبالنسبة للنساء اللي قلت l'air fryer ما عندها حتى معنى، شوفوا البنات، صدقوني عندها معنى كبير خلاص، surtout في رمضان راح تنقص عليك بزاف جهد وبزاف تعب وراح تعاونك بزاف خلاص، و même حوايجها يجيو بنان على الكيف يعني. وهذه البنات هنا كنت presque وجدت كل شيء، راح صليت الظهر تاعي وجيت نعطي لكم يعني اجواء الكوزينة نتاعي. شوفوا هنا حوايج سلاطه، حوايج البرك راهم واجدين، الشرب راهي يطيب، طاجين تاعي يطيب، الرز تاعي يتفور. صليت الظهر تاعي وجيت قريت شوية قران. وكما قلت لكم déjà البنات، شوفوا رمضان راهو عباده اكثر منه كوزينه ولا. c'est vrai نفرحوا به، نوجدوا الفطور نتاعنا وكل شيء، mais ما لازمش ننساو الغايه، يعني الغاية الاسمى من رمضان لازم profiter فيه le maximum. وهذه البنات، ربي يتقبل علينا ان شاء الله كامل وربي يقدرنا ان شاء الله ونفوتوه بالصحة والهنا. وهنايا البنات كما راكم تشوفوا الفطور تاعي كان وجد، c'est bon، طفيت عليه. هنا كان وجد طاجين تاعي، الشوربة ثاني طابت وجات بنينه تهبل. بقى لي غير يعني البوراك نديرو والسلاطه برك، هذا ما بقى لي، والحمد لله على كل حال. ودرك نروحو نوجدو مع بعضنا البوراك نتاعي. شوفوا البنات، l'astuce هذه تاع la poche à douille هايله، تنقص عليك التعب، تنقص عليك حاشاك الوسخ كي تكوني تخدمي خي توسخ اليد والماعن بزاف وكل شيء. يعني خلطي كلشي مع بعضها، حطيه في une poche à douille وخدمي البوراك نتاعك facilement، يعني هكا تخدمي، يعني تخدمي في نظافة و même ما تتعبيش بزاف. وشوفوا يا البنات، بالنسبة للديول انا نستعمل هذا تاع الدار، ما نحبش يعني هذوك اللي يتباعوا برا. نولي شتي كي نحب نخدم سيجار نقسمهم على زوج ونخدم السيجارات نتاعي كيما راكم تشوفوا هنايا. وهذه البنات نكمل la quantité كاملة كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نروح نقليهم وخلاص وكملنا الحمد لله يا ربي. هذه كانت اخر حاجة وجدتها اليوم. وهذه البنات، نتمنى la vidéo تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، واذا عجبتكم bien sûr ما تنساوش ديروا لي j'aime وتخليوا لي commentaire. وهذه هي، درك نخليكم مع تقديمي la table تاعي تاع نهار تاع اول يوم من رمضان، يعني تقديم بسيط جدا. انا خاطني هذيك la décoration الطنجيق هذاك الكبير، انا ما نعرفش اصلا، ما نعرفش ن décorer بزاف، donc وجدتها بالشي اللي نقدر عليه، والحمد لله على كل حال. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.